الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك هلاوي من قبلك هاجم ماكستاني استانا رستبا بالفيغمبرني تكلم الله تعالى التذكير كي نبي عليه السلام دوي من قبلك ماكستانا رستستانا بني سامعين محترم بخشان بدين موضوع عندي القرآن عظيم الشان أو آياتنا مباركة عادل أو شاهدي أو جسم نبي كريم صلى الله عليه وسلم تا الله النبوة ورسالة ورقة إذا خشان دي ختم النبوة أو ختم رسالة فهو العكسر هم سرفراز أو معزز علماء الكرام كنبي كريم صلى الله عليه وسلم تا الله النبوة ورسالة ورقة إذا خشان دي ختم النبوة أو ختم